طبعًا اللي أنتم شفتوه ده كله دي الكومنتات اللي اتكتبت لي على التيك توك وعلى الفيسبوك في الفيديو اللي أنا كنت باقول فيه إن برونو ما يتقارنش بأي صانع ألعاب في جيله حاليًا، وما يتقارنش بدي بروين. كومنتات زي ما أنتم شايفين، ناس شتمت، ناس انتقدت باحترام، ناس حطّيته في مقارنة مع مودريتش وكروس، ما أعرفش ليه في ناس بتعتبر مودريتش وكروس كانوا صُناع لعب. بس ما علينا، هي أكتر الكومنتات كانت تعليق على إن لمّا أنا قُلت إن برونو ما يتقارنش بأي صانع ألعاب في جيله ولا حتى دي بروين، ف90% من الكومنتات طبعًا بتتكلم على موضوع دي بروين ده. فأنا النهارده قررت إن أنا بقى لي 3 أيام باحضّر للحلقة دي، آآ مقارنة ما بين دي بروين وبرونو في كل حاجة، في كل حاجة. أنا قعدت تقريبًا يومين عشان أعمل السبورة دي. فلو أنت مدمن قهوة زي حالاتي، روح اعمل كوباية قهوة وتعالَ اتفرّج على الحلقة دي وركّز عشان فيها أرقام كتير. وصدّقني هتتبسط، وصدّقني هتتفاجئ مفاجآت كتير جدًا أنا نفسي اتفاجئتها لمّا دخلت دوّرت على أرقام الاتنين، لإن أنا قبل ما أنزّل الفيديو اللي أنا اتشتمت فيه ده ما كنتش دوّرت ولا كنت شُفت أرقام ده ولا كنت شُفت أرقام ده، وكنت باتكلّم بالعاطفة. بس بعد ما حسبت أرقام الاتنين لقيت الموضوع مختلف تمامًا، فتعالَ نشوف. طيب قبل ما نبدأ تعالَ بس أدّيك كده إيه، لفتة نظر سريعة عن إيه ده. أنا بقى لي يومين تقريبًا باحضّر للحلقة دي، جمّعت الأرقام دي كلّها من أكتر من موقع، وفي نفس الوقت أي رقم كنت باخده لبرونو من موقع، كنت باخد الرقم بتاع دي بروين من نفس الموقع، تمام؟ وتقريبًا كل الأرقام دي من موقع واحد في الآخر، بس طبعًا على ما كتبت كل ده في حوالي 3 أو 4 صفحات، وقدرت إن أنا ألخّصهم في الشكل اللي أنتم شايفينه ده. فخلّينا نبدأ واحدة، واحدة أشرح لك بسرعة ده إيه قبل ما نبدأ نخش في الأرقام. وآسف على الخط، يعني آسف على الخط، أنا خطي سيء جدًا، أنا عارف ده، بس أنت مش هتبقى محتاج إنك تقرا، ولمّا أشاور لك على كل حاجة هتفهم يعني. فخلّينا نخش في الموضوع على طول. دي المواسم، دي عدد المباريات، دي الأهداف، دي الصناعة، ده المعدل. وأكيد طبعًا واضح أنا باكلمك دلوقتي على الجدول ده لحد هنا، سيبك بقى من اللي تحت ده كله، أنا باكلمك دلوقتي على الجدول ده. وواضح طبعًا إن أكيد اللي بالأزرق ده فده اللي بيمثل دي بروين، واللي بالأحمر فده اللي بيمثل برونو. طيب خلّينا الأول، المقارنة دي مش fair خالص لبرونو، بس هي كانت لازم تتحط. يعني هي مش fair خالص لبرونو ليه؟ لإن أول مقارنة أنا عاملها ما بينهم اللي هم دي ودي، أنا باقارن ما بين الاتنين من أول ما وصلوا للبريمير ليج لحد ما دي بروين ما مشي، مش حتى لحد النهارده، مش لحد الموسم الانفجاري اللي برونو بيقدمه السنة دي، اللي الناس بتقول إن أنا قُلت كده علشانه. كل الأرقام اللي أنت شايفها دي ما فيهاش أي حاجة تخُص الموسم ده، إلا حاجة واحدة بس هاقولها لكم. لكن الجدول ده كله ما فيهوش أي رقم لبرونو في 2026. الأرقام دي كلها ده من أول ما دي بروين ما وصل البريمير ليج 2015 لحد 2025، وده من أول ما برونو وصل البريمير ليج من 2020 ل2025. فتعالَ ناخد أول مقارنة. أول مقارنة دي بروين لعب 409 مباراة في كاريره كامل مع بلجيكا ومع مانشستر سيتي منذ وصوله للسيتي. طبعًا ما حطيتش ال3 ماتشات بتوع تشيلسي اللي هو لعبهم، لأن هو ما عملش فيهم أي حاجة. يعني كان هو لعب مع كاريره مع تشيلسي تقريبًا 3 ماتشات فما اتحطوش. فأنا حاطط كاريره من أول ما وصل. يعني أنا بافترض معاك إن دي بروين وبرونو دول أنا ما أعرفهمش قبل ما يوصلوا البريمير ليج، كل حاجة هنا تخصهم من أول ما وصلوا البريمير ليج لحد ما دي بروين ما مشي. فدي بروين لعب مع السيتي ومع بلجيكا 409 ماتش، قدر إن هو يسجل فيهم 105 جول، قدر إن هو يصنع فيهم 162 هدف. المعدل بتاعه 0.65، تمام؟ ده المعدل بتاع الصناعة والأهداف على بعض على عدد المباريات. ده معدل دي بروين في ال10 سنين اللي قعدهم في مانشستر سيتي. طيب برونو جه في يناير 2020، ما قدرتش اجيب الارقام الدقيقه بتاعت برونو معانا مع اليونايتد من شهر واحد اللي هو وصل فيه، فجبت موسم 2020 كامل. عشان في نفس الوقت ما قدرتش اجيب برضو الارقام الدقيقه لدي بروين من اول ما وصل في 2015، فجبت الموسم كامل. برونو
من اول موسم 2020 لحد موسم انتهاء موسم 2025 اللي دي بروين مشي فيه، برونو لعب مع مانشستر يونايتد والبرتغال 321 ماتش، قدر ان هو يسجل 106 هدف، اكتر من دي بروين بجول، وقدر ان هو يصنع 105 هدف. دي بروين طبعا اكتر بحوالي 57 هدف. معدل برونو في الفتره دي كلها 0.70، يعني معدل الصناعه والاهداف بتاعه على عدد المباريات اعلى من دي بروين زي ما انتم شايفين بحوالي 0.5. تمام. طيب، اول حاجه هتلاحظها اصلا عدد المباريات. يعني تخيل ان برونو في 6 سنين لعب 321 ماتش، دي بروين في 10 سنين لعب 409 ماتش، يعني الفرق ما بينهم حوالي 80 ماتش او 90 ماتش. فدي نقطه انا بقولها لك دلوقتي ليه؟ عشان هنحتاجها قدام. تمام. طيب، المقارنه الثانيه بقى، ودي اللي انا من وجهه نظري فير جدا، مقارنه ما بين الاثنين من اول موسم 2019 2020 اللي برونو وصل فيه للبريمير ليج لحد نهايه موسم 2025 اللي دي بروين مشي فيه. تمام. هنيجي هنا هنلاقي ان دي بروين لعب في الفتره دي، في الست سنين دول دي بروين لعب 240 ماتش بس، سجل 71 جول، صنع 101 هدف بمعدل 0.71. حلو الكلام؟ حلو الكلام. طيب، برونو هتلاقي هي نفس الارقام هنا، لان انا اصلا حاطط برونو في المقارنتين من اول ما وصل اليونايتد، عشان كده بقول لك هي مش فير. انا في مقارنه هنا بقارن 6 مواسم ب 10 لدي بروين، دلوقتي بقارن ما بين 6 مواسم ل6 مواسم، فدي المقارنه الفير بالنسبه لي، رغم ان برونو كسب في المقارنه اللي هي مش فير ليه اصلا. بس تمام. وعلى فكره انا من الناس اللي مقتنعه ان الارقام مش كل حاجه، وهقول لك بعد ما نخلص دي الحاجات اللي انت هتبقى حابب تسمعها بعيدا عن الارقام خالص. برونو لعب 321 ماتش في الست سنين دول، 106 جول 106 جول 105 صناعه 105 صناعه، نفس المعدل اللي هو 0.70. دي بروين المعدل بتاعه 0.71. تمام. فالفرق تقريبا مش موجود. يعني انا كان ممكن حد تاني مدلس غيري يحط بدل الزيرو ده 1، لان هي فرق على حاجات عبيطه، لان هي كانت 0. مش عارف 7 ايه، فاللي هي تعتبر 0.1، بس انا حطيتها زي ما اتعملت بالظبط، وانت لو حسبتها ورايا هتلاقيها طلعت كده. فتقريبا الاثنين نفس المعدل بالظبط في الست مواسم. حلو حلو. طيب، دي كده اول نقطه المقارنه في الجدول ده هي ما فيهاش اي حاجه تثبت ولا 1% ان دي بروين ده صانع العاب افضل من برونو، او زي ما الناس كاتبه دي بروين ده صانع العاب ما ينفعش يتقارن ببرونو. لا، عادي يتقارن، وعادي برونو يتقال عليه احسن. وكمل معايا كمل معايا وهتشوف حاجات تانية هتفاجئك. طيب، دول الست مواسم اللي برونو وصل فيهم البريمير ليج. اكمل بقى معاك المقارنه من اول ما الاثنين بقوا بيلعبوا مع بعض في نفس التوقيت في نفس كل حاجه، مع العلم برضو ان دي بروين ده واحد لما برونو وصل كان دي بروين ده بقاله 5 سنين بيلعب في انجلترا، 5 سنين بيلعب في السيتي، لكن ده واحد جاي من سبورتنج لشبونه لسه بسم الله الرحمن الرحيم بيستكشف ايه الكره دي في انجلترا. فدول الست مواسم اللي برونو لعبهم مع دي بروين في نفس الوقت. موسم 2024 2025 اللي هو لسه خلصان، برونو هو الاول في البريمير ليج بمعدل الفرص 91 فرصه. معدل الفرص اللي هو صنعها طول السيزون في البريمير ليج بس 91 فرصه. طيب، موسم 2023 2024 برونو الاول برضو. تمام، الاول في 2024 2025 والاول في 2023 2024 ب 114 فرصه. طيب، في موسم 2022 2023 برونو برضو الاول ب 119 فرصه. موسم 21 22 برونو الثاني ب 89 فرصه، كان دي بروين هو الاول مش عارف ب 110 فرصه تقريبا، حاجه كده يعني، الفرق برضو ما كانش كبير. طيب، موسم 2020 2021 اللي هو اول موسم فعلي لبرونو في البريمير ليج كان الاول ب 95 فرصه. طيب، عشان لو عايز تراجع ورايا الاحصائيه دي انا جايبها منين؟ الاحصائيه دي والله لقيتها بالصدفه قدامي
فابريزيو هو اللي لسه منزلها من يومين بالظبط. ادخل على البيج عند فابريزيو هتلاقيه هو اللي منزل الاحصائيه دي كده بالظبط من يومين او من 3 ايام. دور عليها هتلاقيها، عشان بس ما تقولش ان انا جايب الارقام دي من عندي. طيب تعالى نشوف دي. من 2020 اللي هو الموسم اللي برونو وصل فيه للبريمير ليج ل 2026، مين اكتر لاعب في العالم، وركز بقى، ركز قوي في دي، في العالم صنع فرص محققة للتسجيل في ال6 سنين دول؟ الأول برونو 614 فرصة. مين المركز الثاني؟ دي بروين ب 415 فرصة. فرق 200 فرصة في ال6 سنين دول. تمام؟ مع العلم لو شلنا دي المقارنة الوحيدة اللي أنا حاطط فيها رقم لبرونو السنة دي. تمام؟ مع العلم برونو السنه دي لحد اللحظه اللي انا بكلمك فيها دي صانع 101 فرصه محققه للتسجيل. لو شلناهم من 614 دول هيبقى 513، يعني هيبقى اكتر من دي بروين بحوالي 100 فرصه. ده لو شلنا الموسم اللي بيتلعب دلوقتي اللي هو دي بروين ماشي فيه كويس جدا مع نابولي، وبرونو ماشي كويس جدا فيه مع اليونايتد. تمام؟ انا بوريك بس ان يعني الارقام كلها رايحه فين. طيب دي برضو انا حاططها ليه؟ لان ده الموسم اللي الناس اكتر كومنت استفزني. الناس اللي كانت كاتبه هو عشان برونو عمل موسم حلو. فانا بوريك الموسم الحلو اللي برونو عامله ده، اللي خلاني السنه دي اطلع اتكلم. ده كله المواسم السابقه، بس الرقم ده السنه دي. برونو السنه دي الاول في ال5 دوريات الكبرى ب 101 صناعه. تمام؟ الاول في كام ماتش؟ في 28 ماتش. في 28 ماتش، يعني تقريبا بمعدل 2.5 او 3 اهداف في المباراه الواحده. حلو؟ مين التاني اللي وراه؟ تخيل، يا رب ما تكون شفتها. تخيل كده مين التاني اللي وراه. مش دي بروين بقى، مش مثلا بيلينجهام، هنقول بيلينجهام مصاب، مش اي حد انت تتخيله. التاني مين؟ التاني ديكلان رايس مع ارسنال ب 58 فرصه، يعني نص الفرص اللي برونو محققها. في كام ماتش؟ في 35 ماتش، اكتر من برونو ب7 ماتشات. طيب في برضو حاجه مش واخده حقها اطلاقا، وهو رقم هتلاقيه بينزل بقاله سنتين ومحدش بيتكلم عنه ومحدش مهتم بيه ومحدش اصلا بيذكره خالص. اللي هو ايه؟ ان من اول ما برونو ما وصل لليونايتد في يناير 2020 هو اكتر لاعب وسط، وحط تحت كلمه وسط دي مليار خط، عشان انا ما بقولش لاعب مهاجم بكل مراكزه اللي هو جناح يمين او جناح شمال او سترايكر، لاعب وسط. لان برونو في الاول وفي الاخر صانع الالعاب ده بيحسب ان هو لاعب وسط. فمفيش لاعب وسط في ال6 سنين دول لحد وقتنا هذا مساهم في اهداف اكتر من برونو، سواء كان اجوال او اسيستات، وبفرق كبير جدا عن اللي وراه. واللي وراه مش دي بروين برضو بالمناسبه يعني. ده كده بالنسبه للارقام. يعني ده كده بالنسبه للارقام، ده للناس اللي بتعشق الارقام وبالنسبه لها الكرة ارقام. في ناس كتير كده، تمام؟ وفي ناس كتير زي حالاتي ما بيحبوش الارقام، او مش شايف ان الارقام هي كل حاجه. في ناس كتير زيي مش شايفه ان الارقام هي كل حاجه. فلو انت مش شايف ان الارقام هي كل حاجه، فسيبك من كل ده وتعالى بقى ندردش سوا كده في حاجات بره الارقام خالص. تقدر تعرف برونو غاب عن مانشستر يونايتد كام مباراه، ودي بروين غاب عن السيتي كام مباراه في مسيرتهم كامله؟ طيب تعالى هقول لك. دي بروين في مسيرته مع السيتي فقط، السيتي بس بعيدا عن المنتخب كمان، غاب عن 115 ماتش. 115 ماتش ده في 10 مواسم، يعني تقريبا دي بروين غاب عن 2.5 كاملين من السيتي. يعني في 2.5 كده كاملين دي بروين ما لعبهمش. طيب برونو بقى في كاريره كله من ايام ما كان بيلعب في ايطاليا وهو عنده 17 سنه
مع المنتخب وفي ايطاليا وفي اودينيزي وفي كل الفرق الجميله وفي سبورتنج لشبونه وفي اليونايتد غاب عن اقل من 15 ماتش. دي بروين بلس 115. برونو غاب عن اقل من 115 من 15 ماتش. تمام. هيجي حد يقول لي طب ده دي احصائيه ترجح كفه دي بروين. تخيل لو كان دي بروين ما بيتصابش الاصابات دي كلها. هي بقى لو دي اللي انا عايز اتكلم معاك فيها. لو كان رونالدو وميسي بيتصابوا نفس معدل الاصابات اللي بيتصابها نيمار، هل كان رونالدو وميسي بقوا رونالدو وميسي؟ مستحيل. طيب لو كان محمد صلاح بيتصاب نفس معدل الاصابات اللي اي لعيب في البريمير ليج بيتصابها، هل محمد صلاح كان وصل للي احنا فيه النهارده ده وبقى محمد صلاح؟ لا. هقول لك حاجه، انا راجل كنت بلعب كوره، تمام؟ يعني انا بلعب كوره من وانا طفل وفي انديه وبشكل احترافي وكده. هقول لك حاجه، ولو سالت اي حد بيلعب كوره هيقول لك الكلام ده. اللعيب اللي بيجيله اصابات عضليه كتير، اصابات عضليه، مش بقى قطع في الرباط الصليبي، كسر في قصبه رجله، شرخ في الانكل، مش دي الاصابات اللي انا بتكلم عليها، ومش دي الاصابات اللي كانت بتيجي لدي بروين. اللعيب اللي بيجيله اصابات عضليه كتير، تاكد ان هو مش محافظ على نفسه بره الملعب. يعني ده راجل بيروح التمرين يتمرن، بعد كده بيروح يلعب الماتش، بعد كده ما بيعملش اي حاجه تانية. عكس حد زي رونالدو، يومه كامل متمحور حوالين ايه؟ اكله، شربه، الريكفري بتاعه، الساونا، كل حاجه متمحوره حوالين ايه؟ حوالين ان انا لعيب كوره. عشان كده تعالى راجع كارير رونالدو كله، افتكر لي كده معدل اصاباته كام. مش هتفتكر غير هي اصابه في الركبه واحده مع ريال مدريد، دي اللي انت هتفتكرها بس. والاصابه اللي لسه جايه له في النصر وهو عنده 40 سنه. ميسي نفس الكلام، من النوادر انك تفتكر اصابه لميسي، من النوادر. زي ما من النوادر انك تفتكر اصابه لمحمد صلاح. دي لعيبه كانت محافظه على نفسها طول كاريرها، ما كانتش مقصره في اي حاجه بره الملعب. برونو يتحط مع الناس دي، برونو يتحط عادي جدا مع الناس دي، ان هو لعيب محافظ على نفسه، لعيب بيلعب اساسي مع اليونايتد في كل الماتشات، حتى الماتشات الكؤوس اللي المدربين بيريحوا فيها اللعيبه الاساسيه برونو كان بيلعبها لما كنا بنلعب يعني في الكؤوس او في دوري ابطال اوروبا او في الدوري الاوروبي او ايا كان. فبرونو كان بيلعب مع اليونايتد في كل البطولات، بيلعب مع البرتغال كل الماتشات اساسي و90 دقيقه. ومع ذلك تعال شوف سجل اصاباته، اقل من 15 ماتش غابهم بسبب الاصابه في كاريره كله. فحته ان انت لما تيجي تقول لي دي بروين لو ما كانش اتصاب الاصابات دي كلها كانت زمان ارقامه عدت برونو بكتير، انا هتفق معاك في دي 100%، هتفق معاك في دي. بس لو دي وراها حاجات كتير قوي. لو نيمار ما كانش بيتصاب الاصابات دي كلها، ولو نيمار ما كانتش عقليته كده، كان زمانه مقعد رونالدو وميسي في بيوتهم وعامل ارقام ضعفهم. لو رونالدينيو ارقامه كانت كبيره بسبب عقليته اللي هي اثرت على مسيرته، فهنقول لو عقليه رونالدينيو كانت زي عقليه رونالدو، كان زمان رونالدينيو ده احسن لاعب في التاريخ. فلو دي وراها حاجات كتير، فانت ما تجيش تقول لي لو دي بروين ما كانش بيتصاب. لو دي بروين ما كانش بيتصاب، هي دي حاجه ترجع لدي بروين، حاجه هي نقطه سوداء في كارير دي بروين، فما يتحملهاش اي حد غيره. فانت ما تجيش تقول لي لو، لان هي ما بتتحسبش كده خالص، ما بتتقاس كده خالص. لو دي كان زمان اصلا، يعني احنا لو في كل حاجه بنتكلم على لو، كان زمان اصلا الكره دي تاريخها اتغير خالص. لو كره كولومواني جت في فاينل كاس العالم ما كانش ميسي خد فاهم انت فاهم؟ لو دي يعني ما ينفعش تقول لي لو دي بروين كان سليم على طول، كان زمان ما ينفعش تقول لي لو دي. ده اللي بيفرق لاعب عن لاعب. ومع العلم النهارده هنفترض ان الاثنين دول في البيك بتاعهم، حلو، ده في البيك بتاعه وده في البيك بتاعه، بس ده معدل اصاباته عالي كده وده ما بيتصابش اصلا. وريال مدريد النهارده مثلا، انا بكلمك بقى على انجح نادي في العالم، وبكلمك على احسن رئيس نادي في التاريخ، وبريز ده النهارده قرر ان انا عايز اروح اشتري صانع العاب لريال مدريد. صدقني والله هيروح لبرونو بسبب النقطه اللي انا بكلمك في دي، ان هو لعيب محافظ على نفسه، ان هو لعيب سجل الاصابات بتاعه زي ما انت شايف اقل من 15 ماتش في كاريره كامل، في حوالي 10 سنين او 12 سنه بيلعب كوره، غاب عن 15 ماتش بس بسبب الاصابه. النهارده في صفقات احنا بنشوفها بتبوظ على اخر لحظه بسبب ان بيتبعت للنادي ده ريبورت عن سجل اصابات اللاعب، فبيشوفوا سجل الاصابات بتاعه ده ايه، هل هي اصابات عضليه ولا
كسر، لعيب دخل عليه فرام له رجله، الحاجات دي طبعا ما يبقاش ليك يد فيها ولا ليك ذنب فيها. بس الاصابات العضليه الكتير النادي ساعتها بيوقف الصفقه، في ساعتها النادي بيوقف الصفقه. ليه؟ لان ده لعيب كده بالنسبه لهم هو مش مهتم بنفسه. ولو انت متابع للكرة جيد هتعرف ان انا بكلمك فيه ده، وشفنا ياما صفقات مؤخرا بقت بتبوظ بسبب حاجه زي دي. اخر نقطه هتكلم فيها عشان مش عايز وقت الحلقه يطول عن كده، بس ثانيه واحده عشان القهوه بردت. اخر نقطه هتكلم معاك فيها هي ان انا عايزك تتخيل ان دي ارقام برونو وهو بيلعب في مانشستر يونايتد، اللي هو من 2013 وهو أسوأ منظومة كرة قدم على وجه الأرض. برونو بالأرقام دي عملها وهو سنة بيدربه سولشاير، 5-6 ماتشات بيدربه كاريك، ماتشين بيدربه فان نيستلروي، بعد كده هات له روبن أموريم، بعد كده هات له رالف رانجنيك، بعد كده رجع كاريك. مع العلم ان بقى واحد زي دي بروين من اول ما جه السيتي هو مين مدربي؟ جوارديولا. طيب تعالى شوف بقى لعيبه النص اللي بتلعب حوالين دي بروين على مدار مسيرته كامله، ولعيبه النص اللي على طول كانت بتلعب جنب برونو. يا جماعه احنا كاسيميرو لما جبناه وهو بيبطل من الريال ده كان بالنسبه لنا ابجريد. احنا كنا بنلعب ماكتومينيه اللي هو النهارده بيلعب في نابولي اقرب لشادو سترايكر، كنا بنلعبه 6، كنا بنلعبه كده زي كاسيميرو دلوقتي، كنا بنلعبه زي رودري، لعيب 6، لعيب بيلعب على الدايره. فتخيل ده طول 3/4 مسيرته مع اليونايتد. مين الثنائيه اللي معاه في نص الملعب؟ فريد وماكتوميناي. فبقول لك لما جينا جبنا كاسيميرو وهو بيبطل ده كان ابجريد لبرونو، اللي هو يا كاسيميرو ابجريد. جبنا اريكسن وهو مركب دعامه في القلب بعد ما كان هيموت في ماتش الدنمارك، جبناه كنا بنلعبه 8 جنب كاسيميرو. فتعالى بقى بص على الجانب الثاني، دي بروين مين اللي بيلعبوا جنبه؟ رودري، كان فرناندينو، جاندوجان، ديفيد سيلفا، برناردو سيلفا. شايف الاسماء؟ شايف الاسماء؟ طب سيبك من خط النص، سيبك من خط النص، تعال شوف، تعال شوف الراجل ده بيصنع فرص لمين، والراجل ده اللي هو دي بروين بيصنع فرص لمين. تعال كده، تعال كده ارجع بالذاكره. ده كان دي بروين مهاجمينه سانيه، ستيرلينج لما كان ستيرلينج فورمه طبعا، برناردو سيلفا برضه في بعض الاوقات، اجويرو، هالاند، فودن، جوليان الفاريز، جابريال خيسوس. بص مفيش اسم واحد في دول اقل من كل المهاجمين اللي لعبوا في اليونايتد في ال6 سنين اللي كان برونو موجود فيهم. يعني خلينا متفقين على ده. حتى الموسم الاخير لدي بروين اللي هو الموسم اللي فات كان عنده مثلا لعب سنتين مع دوكو، او لعب كمان 3 سنين تقريبا من ما خانتنيش الذاكره يعني. لعب سنتين مع جناح مثلا زي دوكو. جناح زي دوكو ده لو في اليونايتد النهارده يا نهار ابيض، ده ابجريد العمر. لكن الراجل ده كان مين بقى مهاجمينه على مدار السنين اللي فاتت دول؟ مارسيال، ايجالو. ده لو وانت بتتفرج كده عرفت مين ايجالو ده؟ ايجالو ده احنا جبناه من الدوري الصيني، كان بيلعب اساسي عندنا. تمام. مارسيال، راشفورد ساعات كنا بنرقع بيه مهاجم، جرين وود لما جبناه من الاكاديميه لعبناه مهاجم شويه، ما كانش طبعا استوى زي ما هو موجود دلوقتي في مارسيليا. ماجواير كنا بنطلعه يطلع يلعب مهاجم قدام. كافاني هو بيبطل، مع العلم ان كافاني ده بالنسبه لي هو احسن مهاجم دخل النادي من ايام السير ده بجد يعني. بس انت جبته وهو بيبطل، جبته كده اما خلاص شطب انتهى، واداك موسمين تحفه او موسم تحفه لحد ما جه رونالدو اداك موسم تحفه. ف بعد كده انتوني، سانشو. فبص فرق الاسماء، ده بيخدم على مين وبيصنع لمين، وده بيخدم على مين وبيصنع لمين. عشان كده لو جبت فتحت الكالكوليتور بتاع موبايلك كده وحسبتها، لما الراجل ده النهارده يبقى صنع لحد اللحظه دي 614 فرصه محققه للتسجيل.
وتبص تلاقي ان هو في كاريره كله مع اليونايتد صنع 105 هدف، يعني اقل من ربع الاجوان دي اترجمت لاهداف، اقل من ربع الاجوان دي اترجمت لاهداف. تخيل 614 فرصه محققه للتسجيل، تسجل منهم كام؟ 105. الرقم ظالم قوي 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 قوي. دي بروين صنع 415 فرصه. طيب 415 فرصه دول دي بروين اترجم منهم كام؟ اترجم منهم 162 هدف. يعني المهاجمين بتوع السيتي وبلجيكا ترجموا لدي بروين اكتر من اللي اترجم لبرونو في ماتشات برونو باكتر من 200 فرصه. يعني معلش، 415 دول اترجم منهم 162 فرصه لاهداف. برونو 614 فرصه اترجم منهم 105 فرصه. فانت فاهم اللي انا بكلمك فيه؟ عشان كده لو رجعت للفيديو اللي انا شتمت فيه والكومنتات بتاعت التيك توك والفيسبوك دي، لو رجعت للفيديو ده هتلاقيني بقول لك ايه، بقول لك انا مانشستراوي وبقول لك ان برونو ده ظلمه ان هو بيلعب في اليونايتد، مش ظلمته جنسيته. لان دايما المثل ده بيتقال لك لعيب ظلمته جنسيته، لا، برونو ما ظلمتوش جنسيته خالص. برونو اتظلم ان هو جه اليونايتد في الوقت ده. انت النهارده لو شلت برونو وحطيت دي بروين في المنظومه دي، شلت ده حطيته في المنظومه دي وشلت ده حطيته في المنظومه دي، شوف ارقام ده تبقى عامله ازاي وشوف ارقام ده هتبقى عامله ازاي. يعني شوف بقى برونو ده لو بيخدم على هالاند وعلى اجويرو وعلى خيسوس وعلى ديفيد سيلفا وعلى برناردو سيلفا وعلى فودن وعلى دوكو وعلى مرموش وعلى جوليان ارفاريز، شوف كده لو برونو بيخدم على اللعيبه دي. وشوف بقى لو دي بروين هو اللي بيخدم على مارسيال و... وايجالو وانتوني وسانشو وراشفورد، شوف ده هيبقى ايه وده هيبقى ايه. انا اتكلمت معاك في نقطه ان الانديه بتحب مين اللاعب لما بتروح تفكر تشتري لعيب، بتتجه لايه في حوار الاصابات ده. في نقطه تانية برضو انا ما كتبتهاش هنا، بس هسيبك انت تخش تدور عليها. خش شوف في الست سنين اللي برونو وصل فيهم لليونايتد مين اكتر لاعب وسط مهاجم اللي هو صانع العاب، يعني عشان بس ما تجيش تقول لي بدري، مودريتش، كروس. يا جماعه ما بقول لك صانع العاب، صانع العاب يعني دوره ان هو يصنع اللعب بس. ده برونو. شوف كده مين اكتر صانع العاب في العالم من اول ما برونو ما وصل لليونايتد عامل تدخلات دفاعيه ناجحه. هتلاقي برونو الاول، والفرق مثلا ما بينه وما بين اللي تحتيه بتاع مثلا 200 تدخل، ما لا يقل عن ده. ليه؟ لان الراجل ده ما بيلعبش معانا صانع العاب بس، الراجل ده لعب معانا، وقلتها في الفيديو، لعب معانا مدافع في بعض الاوقات من الماتشات، لعب معانا باك رايت، لعب معانا نص ملعب 6، لعب معانا نص ملعب 8، لعب 10، لعب جناح شمال، لعب جناح يمين، لعب شادو سترايكر، لعب معانا في كل المراكز، لعب في كل المراكز. تمام. هل دي بروين مشاكله كانت مع جوارديولا ايه؟ لو حد يتذكر ان هو ما بيدافعش، ان هو جوارديولا كان بيقعد يزعق فيه وينده عليه والتاني بيشوح له ان هو ما بيدافعش. طب هل انت عمرك شفتها في اليونايتد؟ عمرك شفت مدرب بيقول لبرونو ارجع دافع؟ ليه؟ لان اصلا الهجمه خلصت قبل ما بتتحول على اليونايتد، بتلاقي اول واحد في نص ملعب اليونايتد بيدافع وبيجري ورا الكره مين؟ هو برونو. اكتر لعيب بيقطع عدد كيلومترات كل سيزون هو برونو. دي حاجات دي بروين ما بيعملهاش، ما بيعملهاش. فانا لما اطلع اقول لك برونو احسن، يا عم، انا واحد من الناس لما اجي اتكلم معاك في كل ده وانت في الاخر شايف ان دي بروين احسن عشان خاطر وش رجله الخارجي، عشان خاطر الباصات التحفه اللي بيعملها يضرب بيها الخطوط. والله برونو بيعمل كل ده، بيلعب وش رجله الخارجي وبيعرف يعمل باصات يضرب بيها كل الخطوط. روح شوف الجون اللي كونيا لسه جايبه قبل التوقف الدولي، شوف الباص بتاع برونو، شوف كل الاسيستات بتاعته معانا، شوف كل اسيستات برونو معانا، هتلاقي هي نفس الاسيستات اللي دي بروين بيعملها. الفرق بس ايه؟ الفرق ان ده راجل بيلعب في السيتي، فالسيتي ده فريق بياخد كل سنه بطوله او بطولتين او 3 بطولات، فبالتالي الناس شايفه تاثير دي بروين ان النادي ده بيكسب بطولات. لكن على الجانب الثاني برونو بيعمل كل الارقام اللي انت شايفها دي في الاخر على مفيش بطولات. اخرك خدت اف اي كاب وكاراباو مع تين هاج كده بالصدفه، فمحدش بيتكلم على ده خالص. هتيجي حد تقول لي بالبطولات؟ طبعا بالبطولات دي بروين مفيش اصلا حاجه اسمها برونو يتحط جنب دي بروين. بس هي انا دلوقتي ما بكلمكش كبطولات، انا بكلمك كلعيب، بكلمك كلعيب.
دي بروين احرف؟ اكيد دي بروين احرف. طب ما رونالدينيو احرف من رونالدو، بس هل رونالدينيو احسن لاعب في التاريخ؟ لا. رونالدو هو اللي في ناس بتقول انه احسن لاعب في التاريخ، او تاني احسن لاعب في التاريخ بعد ميسي. هل رونالدينيو اصلا توب 5 في القايمه دي؟ لا. رغم ان هو امهر لاعب في التاريخ واحرف لاعب في التاريخ، بس مش احسن. فهي دي النقطه اللي انا بكلمك فيها، ان انت لما تيجي النهارده تقارن ما بين الاثنين اللعيبه، انا متاكد ان 50 60% من الناس ما كانتش تعرف الارقام دي. كل الارقام دي متفاجئين بيها. خش راجع ورايا، عندك كل المواقع، خش راجع ورايا. بس فكك من ويكيبيديا، لان انت هتشوف الارقام على ويكيبيديا هتضحك، كلها ارقام غير صحيحه بالمره. هتلاقي المواقع التانية كلها نفس الارقام، ويكيبيديا ارقام في حته تانية خالص. وبرده بارقام ويكيبيديا برونو المتفوق، عشان بس ما تقولش ان انا منافق، بس ارقام ويكيبيديا مش صح. خش على المواقع، خش على ترانسفير ماركت، خش على المواقع دي، هتلاقي كل الارقام اللي انا جايبها لك دي كلها كوبي بيست من اللي انا حاطته لك ده. فاتمنى يا عزيزي، يا مشجع الكرة، مش هقول السيتي لان تقريبا مفيش مشجعين للسيتي كتير، يعني اللي شتموني دول كلهم اكيد مش مشجعين سيتي. فمشجع كرة القدم المحترم، قبل ما تشتم، قبل ما تنتقد، ادي نفسك فرصة. خش شوف، خش يا باشا اتفرج وشوف الارقام، وفكر كده بالمنطق. انا النهارده لو انا رئيس نادي او مدير فني، هحتاج معايا لعيب يديني كل ده، يديني تدخلات دفاعيه، يديني ان هو لعيب جوكر بيلعب في كل حته، يديني الواجب الدفاعي، يديني معدل الاصابات اللي مش موجود، يديني في نفس الوقت معدل الاسيستات المرعب ده، صناعه الفرص، الاهداف، احسن منفذ ركلات حره وركلات جزاء في العالم؟ ولا اختار دي بروين عشان خاطر هو امور، ولما الماتش بيعلى اول 20 دقيقه بيبقى ابيض، بعد كده في الدقيقه 40 بيحمر شويه، بعد كده في الدقيقه 60 بيحمر اكتر، كده بيجي في الدقيقه 90 تلاقيه هينفجر. دي المقاومات اللي انت ممكن تبقى شايف ان دي بروين احسن من برونو فيها، لكن بروين اسمر بقى ومش اشقر وبضب وبتاع، لا. صدقني والله، دي حاجه ترجع لك. عايز تقتنع اقتنع، مش عايز براحتك، دي حاجه ترجع لك. معلش انا اسف، كنت هنسى. الجدول ده انا سبته فاضي علشان بعد ما نخلص الحلقه نشوف مين اللي كسب. فلو انت شايف ان حد تاني كسب غير الراجل ده، فانت على راسي برضه. ولو عجبتك فقرة السبورة دي، اكتب لي تحت في الكومنتات هل انت اقتنعت بالكلام ده ولا لا. اقتنعت على راسي، ما اقتنعتش برضه على راسي. وقول لي لو انت حابب اعمل لك مقارنة كده حلوة زي دي ما بين 2 لعيبة تانيين، انت شايف ان في جدل ما بينهم في مين احسن، قول لي وهحضرها واكتبها ونحطها على السبورة ونطلع نتكلم فيها سوا. كان معاكم احمد خالد، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جاية. سلام.